اول حاجه السلام عليكم، انا جاي اتكلم بس في حاجه كده سريعه. مفيش حد عضلته بتتغير شكلها، مفيش حد عضلته بتكون قصيره وبتطول، يعني مفيش بايسبس تكون قصيره وتطول، مفيش حد يكون عنده 4 عضلات في البطن يبقوا 6 عضلات، مفيش حد شكل الصدر بتاعه واخد منحنى كده او منحنى كده او طالع او نازل عايز يخلي شكله مرسوم هنا ومرسوم هنا يقدر يعمل الكلام ده. مفيش حد يقدر يعمل اي حاجه لان جيناتك متاسسه من ساعه ما انت اتولدت. يعني الناس اللي بتضحك عليك وتقول لك عشان تخلي 4 عضلات يبقوا 6، عشان تخلي الباي بدل ما طوله كده يبقى طوله كده، عشان تخليه بدل ما هو طويل تخليه يكون مدور او مكور، كل الكلام ده خاطئ، كل الكلام ده ليس له اي اساس من العلم. احنا جيناتنا متاسسه على حاجه اسمها الفاشيال سيستم. الفاشيا الحاجه دي هي اللي متشكله وبتبدا من ساعه اما بنتولد وبتفضل معانا لغايه ما نكبر وشكلنا بيظهر عليها. مفيش حاجه اسمها كده. تحياتي، كل واحد يرضى بما قسمه الله له. يا ريت نعمل شير للفيديو ده عشان نفيد غيرنا ونعرف الناس ان احنا زي ما احنا بنحسن من الشكل الموجود، بنحسن من جودة الاكل علشان نظبط الشكل، ولكن احنا نعمل شكل مختلف ما بيحصلش. والدليل على كده الابطال اللي بتطلع على المسرح كلهم بيبقوا ابطال، كلهم بيبقوا جامدين، ولكن اللي بيكسب واحد عن التاني الجينات فقط. تحياتي. ايه تاني ممكن نقوله؟ اقفل يا ابني.